السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوجه الآخر لفايزة أحمد وأغرب حكايات أشهر أغانيها. رغم الدفء الذي يحمله صوت فايزة أحمد، لكن الحزن سكن قلبها وملأ عيونها، وهو ما كانت تحاول أن تخفيه بضحكة على شفتيها. على الرغم من الشهرة والنجومية التي حققتها، لكن الحزن سكن قلبها بسبب ابنتها. فبدأت القصة عندما علمت بحملها، ورغم سعادتها إلا أن زوجها الدمشقي أطفأ فرحتها بمحاولته إجبارها على الإجهاض. كروان الشرق الفنانة الكبيرة فايزة أحمد ولدت 5 ديسمبر، واختلفت المصادر حول سنة ميلادها ما بين عام 1930 و 1934. فايزة أحمد إحدى كبار نجمات الطرب التي صنفها الكثيرون بأنها من أجمل الأصوات العربية، والتي تركت بصمتها بين كبار نجمات الطرب، وتميزت وأبدعت مئات الأغاني الراسخة في الوجدان الفني والإنساني، والتي خلدت اسمها بين جميع الأجيال التي تعشق صوتها. امتلكت فايزة أحمد قدرة فائقة على الصبر رغم ما عرف عنها من عصبية. تستطيع ترقيق صوتها وتفخيمه وتقصيره ومده وتطوير اللحن وتلوينه وإضافة لمسات جمالية عليه، وهو ما جعل الموسيقار محمد عبد الوهاب يقول عن صوتها إنه كالكريستال المكسور. وقالت أم كلثوم أن صوت فايزة هو الصوت النسائي الوحيد الذي تسمعه بنشوة، وأكدت أنها الوحيدة التي ستخلفها على عرش الأغنية. ومنحها الشاعر والصحفي كامل الشناوي لقب كروان الشرق. غنت فايزة أحمد العديد من الروائع الرومانسية والوطنية، غنت للحبيب وللأم والأخ والبيت والأسرة، وتعاونت مع عمالقة التلحين والتأليف، ومنهم موسيقار الأجيال محمد عبد الوهاب ومحمد الموجي وفريد الأطرش وكمال الطويل وبليغ حمدي ومحمود الشريف. ولكن كان النصيب الأكبر من أغانيها تلحين زوجها الراحل الكبير الفنان محمد سلطان. وهناك العديد من المعلومات التي قد لا يعرفها الكثيرون عن فايزة أحمد وحياتها وروائعها. فعلى سبيل المثال، جميعنا استمتع بأغنية أنا قلبي إليك ميال، أشهر أغاني كروان الشرق فايزة أحمد، التي يظن كل من استمع إليها أنها أغنية عاطفية تغنيها حبيبة لحبيبها، ولا يتخيل أن وراء هذه الأغنية مأساة حزينة عاشتها فايزة أحمد، التي كانت حياتها سلسلة من الأحزان. بل ولا يمكن لأحد أن يتخيل أن تكون فايزة أحمد قد غنت هذه الأغنية بكل أحاسيسها وجوارحها لتعبر عن مأساتها التي عاشتها في بداية مشوارها الفني مع ابنتها وأول فرحتها. وفي مقال نادر للفنانة الكبيرة فايزة أحمد كتبته في الخمسينيات، كشفت قصة هذه المأساة تحت عنوان قصة البطل الحقيقي لأغنية أنا قلبي إليك ميال. وقالت فايزة أحمد أنها كانت تحرص دائما على أن تخفي عن الناس أحزانها التي عاشتها حتى تجتاز هذه الأحزان، مشيرة إلى أنها لذلك وبعد أن مرت المأساة التي عاشتها وكانت سببا في أغنية أنا قلبي إليك ميال ستكشف عن تفاصيل هذه المأساة. وأوضحت كروان الشرق أنها تزوجت في بداية حياتها من شاب أحبته حبا كبيرا، وفرحت حين شعرت بجنين يتحرك في أحشائها منه، وأسرعت لتزف له البشرى. ولكن كانت صدمتها كبيرة حين قابل الزوج هذا الخبر بغضب، وطلب منها أن تتخلص من الجنين لأنه لا يريد أطفالا في هذه الفترة. وأشارت فايزة أحمد إلى أنها عارضت الزوج ورفضت طلبه، مؤكدة أن هذا كفر، وأنها تنتظر هذا المولود ولن تتخلص منه مهما كان الثمن. فهددها الزوج بالطلاق إذا لم تستجيب لإرادته. وأكدت فايزة أحمد أنها حسمت المناقشة والقرار لصالح المولود، ووقتها لم تطق الحياة في دمشق، وقررت السفر للقاهرة، حيث تقدمت للإذاعة المصرية وطلب قسم الموسيقى الاستماع للمطربة الشابة القادمة من دمشق، فيما يشبه الاختبار الذي تقيمه الإذاعة للمبتدئين. وبالفعل غنت الفنانة الكبيرة للجنة بعض الموشحات والأغاني،
واجتازت الامتحان بتفوق، لذلك عهدوا إليها بأغنيات لكبار الملحنين في مصر، ومنهم زكريا أحمد وأحمد صدقي وكمال الطويل ومحمد الموجي وغيرهم. وأكدت فايزة أحمد أنها غنت كل الأغاني باجتهاد، لكنها لم تحقق النجاح الكبير إلا عندما غنت أغنية أنا قلبي إليك ميال، التي كتب كلماتها مرسي جميل عزيز ولحنها محمد الموجي، وغنتها هي بإحساس مختلف، حيث وجدت في كلمات الأغنية خير تعبير عن حالها، مؤكدة أن بطل الأغنية لم يكن رجلا في خيالها، بل كان هذا الجنين الذي يتحرك في أحشائها، والذي كان وقت تسجيل الأغنية في شهره السابع. وقالت الفنانة الكبيرة: حين غنيت ومليت الدنيا عليا ود وحب وحنية، خلتني أحب الدنيا طول أيامي وليالية، بكيت بشدة وغسلت الدموع وجهي، وظهرت بحة البكاء في صوتي، ونجحت الأغنية لأني عشت فيها وكأنها حياتي التي أصبحت لحنا وكلمات. وبعد أشهر قليلة وضعت مولودها، وكانت طفلة جميلة أطلقت عليها اسم غادة، وفرحت بها فايزة أحمد حيث ملأت حياتها حبا وحنانا. ولكن كانت الصدمة حين بلغت الطفلة عمر 5 أشهر وخطفها الموت، فكانت أكبر مأساة في حياة فايزة أحمد، وأظلمت الدنيا في وجهها، وكادت الوحدة ومشاعر الحزن تقتلها، ولم تجد مفرا سوى العودة للقاهرة لتستأنف مشوارها الفني. وفي نهاية مقالها أشارت كروان الشرق إلى أن الموجي ومرسي جميل عزيز شعر بما كانت فيه من أحزان، وعبر عن حالها في أغنية جديدة، كما فعل في أغنية أنا قلبي إليك ميال. وكتب مرسي جميل عزيز أغنية يا وحدتي يانا يانا يا حيرانة، اللي طفى شمعتي وفتني في وحدتي، خدي على مخدتي وهمومي سهرانة، يا وحدتي يانا. ووضع لحنها محمد الموجي لتعبر من جديد عن أحزان فايزة أحمد ومأساتها. وقد تتعجب حين تعرف قصة أغنية يما القمر على الباب، إحدى أجمل أغاني فايزة أحمد، التي فتحت للفنانة الكبيرة أبواب الشهرة والنجومية، بقدر ما فتحت أيضا أبواب الهجوم والانتقاد وقت خروجها للنور. ففي حين نرى الآن كلمات الأغنية عادية وليس بها ما يخدش الحياء والأخلاق، خاصة ونحن نرى ونسمع العديد من الأغاني في العصر الحالي تحتوي على ألفاظ وجمل غير لائقة وتتنافى مع الذوق والأخلاق. أحدثت أغنية يما القمر على الباب حين خرجت للنور ضجة ومشكلات واسعة، واعتبرها الكثيرون أغنية مائعة خادشة للأخلاق وتتنافى مع الآداب العامة، وأحدثت ثورة في البرلمان المصري، حيث تقدم النائب الشهير وشيخ البرلمانيين سيد جلال باستجواب لوزير الإرشاد بسبب هذه الأغنية، التي اعتبر كلماتها مخلة بالآداب وتتنافى مع الأخلاق والقيم، وطالب بعدم إذاعتها، ووصفها بالأغنية المائعة التي تثير الشباب وتؤدي إلى الانحلال. وعلى الرغم من أن الأغنية بقيت ولم يتم منعها، إلا أنها أثارت العديد من الانتقادات، وتم منعها في الأردن بعدما أصدرت وزارة الأنباء الأردنية قراراً بمنع إذاعتها بناء على توصيات الجهات الدينية. وكانت الأغنية من تلحين الموسيقار الكبير محمد الموجي، الذي لحن لفايزة أحمد العديد من الأغنيات التي كتبت لها الشهرة في مصر والعالم العربي، منها تمر حنة وبيت العز وحيران وغيرها. ووضع كلمات الأغنية الشاعر الكبير مرسي جميل عزيز. ورغم الهجوم والانتقادات، بقيت الأغنية التي كانت ولا تزال من أجمل وأنجح أغنيات كروان الشرق فايزة أحمد. أما أغنية بكرة تعرف فقد بكى الموسيقار الكبير محمد سلطان وهو يتحدث عنها في أحد حواراته بعد رحيل فايزة أحمد بما يقرب من 37 عاما، قائلا: كانت دايما تقولي بكرة تعرف بحبك قد إيه. ومن كتر ما كانت بتكرر الجملة دي أخدها المؤلف عمر بطيشة وكتب الأغنية. وتوفيت الفنانة فايزة أحمد يوم 21 سبتمبر عام 1983 عن عمر ناهز 49 عاما بعد صراع طويل مع مرض سرطان الثدي.